وخذ من المال ما تختار هودية عن الحسين وعن إخوانه الغرري. فعند ذاك بكى السجاد. هذه شماتة تقتل الحسين تعطينا دية. فعند ذاك بكى السجاد منتحبا يقول لا زلت في ذل وفي ضرري. لقد قتلت أبي ظلما على ظمأ وإخوتي وبني عمي ومفتخري، والآن تطعمني في الحال عن دمهم، فيا لك الويل لا بوركت من أشي. لقد صنعت بنا ما شئت من نكد، فأعطنا رخصة من هذه الحجر. لعل أمضي بأهلي والحري إلى ديار طيبة، نقضي العمر بالكدر. ومطلبي منك أن مر بي براس أبي ورؤوس أهلي، أهديها إلى الحفر، وأمر بأن يسلكوا بي في الطريق على سمت الطفوف لأقضي بالبكاء وطري. فقال إنا وهبناك الرؤوس، فقال إنا وهبناك الرؤوس، فسر بها بما شئت أن تدفن وأن تذري. هناك نادى بنعمان القائد. النعمان تغيرت، تغير القائد، تغيرت الجادة، الطريق تغيرت، مو طريق الأمصار. لا، هناك التفت يزيد إلى النعمان، قال لي أنت القائد، لا عمر بن سعد ولا شمر ولا خولي ولا شبت ولا أنت القائد، وامتثل لأمرهم. هناك نادى بنعمان وقال له أنت الأمير على تسييرهم فسري. واستخرج السيد السجاد نسوته من بلدة الشام بالأحزان والكدر، ورأس والده، رأس الحسين بضاعة، ورأس والده كانت بضاعته من شامهم، ورؤوس عترة الغرري. لهفي على النسوة الحزناء محملة فوق النياق، تثير الحوز بالسفر. ضجوا لسفرتهم وابكوا لرجعتهم، لا طبت من رجعة كانت ومن سفري. حطوا عزاه وقولوا راس سيد قد رد للجسم في العشر. تجدد لنا الأحزان، اشتاقت عمي زينب، اشتاقت. ولهذا يقولون لما افترقت الجادة وقف القائد. يا ابن الحسين، افترقت الجادة، نواصل المدينة لو نعرج كربلاء، الخيار لكم. وإذا بالإمام يقول عم زينب الحادي القائد يخيرنا، لقد افترقت الجادة، قالت بالله عليك ابن أخي كل الدليل يمر بنا على كربلاء. اشتاق الحبيب إلى حبيبة، لقول لحادينا يمر بالغاضر. إيه ما جو. عندك شوق انت لما تشوف اليوم القنوات وتشوف هالعالم يزهو عمي، عندك شوق إلى الحسين. اللهم ارزقكم زيارة الحسين، الله يرحمه اللي عطيه بهالأبيات. كم من بيت وأسألكم الدعاء أنا وياكها، تعرفها ومر عليك، وهذه موسمها. اللي قولوا لحدينا يمر بالغاء. ناجو نسلم على الوالي وننصب له سلة، سلة بمصاب الحسين. قولوا لحدينا يمر بينا على حسين، احنا نبغي نزور حسين ونشوف اندفن وين. بالله لروي قبر خايب دمعة العدل، يا ريت فوق القبر تحضرني المني. نادى العليل ومدمعا بالخد مدروف،
اكسب معانا اليوم يا نعمان معروف مروا بعماتي وخواتي برض لطفو أمرك قال له فلعصي لك أمر يا بني الشفية وأحسن وعرج على قبر الشهيد وصار لنيا والعابد السجاد من فوق الجمل طاح وزينب تنادي وعزين قضورة خرت على قبره بيتامها سوي لظلت تنادي يا يتامى ويا نساوي هيلو تراب القبر بدخيل بنظر حسه وحسه وبنظر تكفل لو بقى من غير تكفين واسكن مع ولا ريد هالدنيا الدنيا رمينا بالنفس من فوق النيا على تلك القبور بصوت هائل ذعري فتلك تدعو حسينا وهي لاطمة منها الخدو اللهم صل اللهم اجعلنا في هذه الليلة من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين بجاه سيد الشهداء.